السلام عليكم. اليوم جينا باش نكملوا في الموضوع ديال ليميغراسيون كندا، وباش نهضروا اكثر على الاقامه الدائمه. بالنسبه للفيديو اللي فات قلنا راه كاينين بزاف ديال الطرق اللي بغى يجي لكندا، وقلنا بان راه كاين ثلاثه ديال الطرق اللي الناس تلتجؤوا لهم بزاف. هو نجيب عن عقد عمل، ولا نجي كطالب، او نجي كمقيم دائم. بالنسبه للنقطتين الاولين اللي هو عقد عمل مع الدراسه، ان شاء الله غادي نخصو لهم دي فيديوهات ديالهم بوحديتهم اللي نتكلموا فيهم مزيان. اليوم غادي نحاولوا نتكلموا على الاقامه الدائمه. واشنا هي هذه الاقامه الدائمه؟ هو انني نجي ونعيش في كندا كمقيم دائم، عندي جميع الحقوق كمواطن كندي من غير التصويت. وباش نصبح حتى انا مواطن كندي خاصني ندوز 3 سنين في كندا، ما نخرجش منها. ولا خرجت من كندا خاصني فاش نرجع نكمل هذوك الايام اللي خرجتهم باش نحاول نسالي 3 سنين ديالي في كندا، عاد ندير لا دوموند ديالي دو سيتوينتي. باش نجي كمقيم دائم، كندا فرض علينا شروط باش يكون الدوسي ديالنا مقبول. اشنو هما هاد الشروط؟ هو انه تكون عندي شهاده ديال البكالوريا، ويكون عندي واحد الدبلوم اللي كنت درتو في المغرب، سواء انه في التكوين المهني او في مؤسسه خاصه، خاص غير يكون دبلوم معترف من طرف الدوله، ولا يكون انني درت لونيفرسيتي. وخاص تكون عندي اللغه الفرنسيه او الانجليزيه، وتكون عندي الخبره. بالنسبه للخبره خاص تكون عندي 6 شهور فما فوق، وتكون جوستيفي. باش غادي نجوستيفيها ان ديكلاراسيون في لا سي ان اس اس، ولا تكون عندي كونطرا انابيك. كونطرا انابيك راه تكون فيها عامين. بالنسبه للكيبيك، يعني الناس اللي دافعين لا دوموند ديالهم باش يجيو للكيبيك، كيبيك تتفرض عليهم ضروري تكون عندهم اللغه الفرنسيه. يعني هذا شرط من الشروط، لانك تدوز ان تيست دو فرونسي اللي خاصك تجيب فيه واحد لا موين مزيان باش يتقبل لك الدوسي ديالك، ويتقبل بانك راه عندك اللغه الفرنسيه. كنتي بغيتي تدفع الفيدرال لي بروفانس اونغلوفون، هذيك سواء عندك الفرنسي سواء عندك الانجلي، ما تيكونش عندك اشكال. بالنسبه للتنقيط، حيت باش نعرفوا ان الدوسي ديالنا راه مزيان ونزيدو نرفعوه من النقاط ديالو باش يولي الدوسي قوي، خاصنا نعرفوا منين نجيبوا النقاط ديالنا. يعني كاينين حويجات اللي تيزيدونا لي بوين، بحال انني نكون متزوج ويكونوا عندي وليدات، ولا كانت المراه عندها ان ديبلوم حتى هي وحتى هي خدامه وديكلاري، حتى هي تيزيدونا النقاط ديالها. بالنسبه لهاد لوكا تيكون واحد لافونتاج زوين، هو ديال انني الا دفعت انا والمراه ديالي وبجوجنا عندنا لي ديبلوم وبجوجنا عندنا ليكسبيريونس، تنشوفوا اين هو الدبلوم اللي مطلوب، المجال ديالو مطلوب في كندا. نعطيكم مثال، بحال فاش دفعت انا والمدام ديالي، انا عندي لانفورماتيك والمدام في المجال ديال السونتي. فاش دفعت في الاول انا لو دوموندور برينسيبال. علاش؟ لان في هذيك الفتره كانت كندا باغا الدومين انفورماتيك. فاش دوزنا واحد العام عام ونص الوغ تنديروا لا ميزاجور ديال الدوسي، داروها هي دوموندور برينسيبال. علاش؟ لان في هذيك الفتره ولات لا سونتي هي اللي ترو دوموندي في كندا، وهذا افونتاج. كي قلنا تيزيد لنا لي بوين في الدوسي ديالنا وتيقوي باش تيولي الدوسي ديالنا مقبول. حنا غادي نهضروا دابا على الدوسي ديالنا مزيان، واننا بغينا ندفعوا ليميغراسيون كندا. قلنا اننا نختاروا كاينين 3 بروغرام اللي غادي نهضروا عليهم. البروغرام الاول اللي هو travailleur qualifié de Québec، كاين travailleur qualifié fédéral، وكاين لي كانديدا دو بروفانس. البروغرام الاولاني travailleur qualifié de Québec. باش نعرفوا واحد الحاجه، هو ديال ان كندا مقسمه ل10 ديال لي بروفانس، وكاينه كيبيك هي البروفانس الوحيده اللي فرانكوفون. الوغ هاد البروفانس بوحدها تتهضر بالفرنسي. قالت لهم انا بغيت ندير النظام ديالي خاص، الوغ اللي بغى يجي لعندي للكيبيك خاصو يتبع النظام ديال الكيبيك.
ويكونوا متوفرين فيه الشروط ديال اللي دايره الكيبيك. الوغ اشنو دارت جوج مراحل اللي غادي دوز منهم اي واحد بغى يجي لكيبيك. المرحله الاولى هي لا دوموند سيليكسيون سيرتيفيكات دو كيبيك اللي هي سي اس كيو. هاد دوموند سيرتيفيكات دو سيليكسيون دو كيبيك اشنو تقول لك بانك انت تدير واحد الطلب للكيبيك، تقول لهم باش يقبلوا الدوسي ديالك. باش يقبلوا الدوسي ديالك تيتبازاو على جوج حوايج اللي هو البروفيل ديالك والاكسبيريونس ديالك. البروفيل كي قلنا في الاول هو انه راه عندك الشواهد، عندك البكالوريا، عندك لي نوت، الدوسي ديالك مزيان هو البروفيل. وبالنسبه للاكسبيريونس هو انك راك خدام. هادو جوج حوايج. فاش تيتوفروا فيك هاد جوج حوايج وتتجمع النقاط ديالك تدير لانسكريبسيون في اريما. الوغ فاش تحط لانسكريبسيون في اريما وتدير لانسكريبسيون ديال الدوسي ديالك، فاش تيختاروك الوغ تما تديك لا سي اس كيو سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك. هذه المرحله الاولى، وهذه المرحله هي اللي تاخذ واحد الفتره كبيره وطويله. المرحله الثانيه هو ديال دوموند دو فيزا. دوموند دي فيزا شكون اللي يكون مختص بها؟ هو البروفانس، هو الفيدرال. الفيدرال اش يدير؟ تيتبازا على جوج حوايج. تيجي تيقول لك شوف انت الكيبيك قبلاتك، يعني شافت البروفيل ديالك، الاكسبيريونس ديالك، كلشي عندك مزيان. الوغ انا غادي نشوف كوتي سونتي اي كوتي جوديسيير. غادي تجي تدير تيست دو سونتي، يعني تدير واحد لا فيزيت ميديكال اللي تيقلبوا فيها مزيان، ما عندك حتى شي مرض، تدير تحاليل، ما عندك شي امراض معديه باش ما تجيش لكندا وتكون خطر على المواطنين الكنديين. وبالنسبه للجوديسيير هو انه تيشوفوا بان الدوسي ديالك نقي، ما عندكش مشاكل، ما دزتيش في الحباسات. الوغ هنا الا كان واحد فيهم ما مزيانش تيترفض الدوسي ديالك وما تقدرش تدخل للفيدرال لا للكيبيك. فاش توصل لهاد المرحله ديال دوموند فيزا، وكي قلنا الفيدرال تتخصص في كوتي جوديسيير اي سونتي، لقاو كلشي عندك مزيان، راه هكذا تيتوافق لك على الفيزا وتتاخذ الفيزا ديالك وتتوصل للمرحله ديال الهجره الى كندا. وان شاء الله غادي نديروا واحد الفيديو خاص اللي نهضروا فيه اون فوا توصل لكندا اشنو هما اول المراحل اللي خاصك تتبع. دابا ندوزو البروغرام الثاني اللي هو ترافايور كاليفي فيدرال. والفيدرال تنعنيو به جميع لي بروفانس انغلوفون. هكذا الفيدرال حتى هي راه دايره واحد التنظيم تنقيطي واللي هو مخالف على التنظيم التنقيطي ديال الكيبيك. وهذا البروغرام هو اللي تيتسمى لونطري اكسبريس. بالنسبه للبروغرام الثالث اللي هو لي كونديدا دو بروفانس، اشنو تيعني؟ هو تيعني شاك بروفانس انغلوفون من غير الكيبيك، يعني ما تنهضروش على الكيبيك نهائيا لانها هي فرانكوفون. شاك بروفانس انغلوفون تجي تدير هي تقول انا بغيت واحد لو نومبر ديال لي كونديدا اللي يدخلوا لعندي، وتدير انت خاص الدور ديالك انك تتبع شاك بروفانس اشنو طالبه، واش طالبه الدومين ديالك تدفع عليها. هكذا ولاو حتى لي بروفانس اشنو ولاو تيديروا؟ تيجيو للباسان ديال الفيدرال وتيهزوا منها اللي تا هو تيدوز عن طريق الاكسبريس. يعني تجي واحد البروفانس تجي تقول انا بغيت باغ اكزومبل واحد لو نومبر تال ديال لي كونديدا، هاهما لي كريتير اللي بغيت، تجي للباسان ديال الفيدرال وتشوف لي كونديدا اللي بغات تهزهم وتاخذهم لعندها. تقول انا بغيت هادو من عند من الباسان ديال الفيدرال، تاخذهم وتتسد هذاك الباب ديال الريكروتمون نسميوه حنا ديال البروفانس. وهذا هو اللي تيتسمى لي كونديدا دو بروفانس، بحيث الفيدرال مع لي كونديدا دو بروفانس
ولاو تقريبا بحال الا دايرين تيهزوا من نفس الباسان اللي تيحطوا فيه الناس ديال الاكسبريس. بون الا جينا نهضروا على ليميغراسيون كندا، هي مقسومه لجوج حوايج، الفيدرال والكيبيك. اشنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم كاينين في بزاف ديال النقط. النقطه الاولى هو ديلي دو تريتمون. بالنسبه للفيدرال ما تتاخذش وقت كثير، تتاخذ حتى ل 6 شهور بلا ما نحسبوا التوقيت ديال تريتمون الدوسي. بالنسبه للكيبيك تتاخذ مده كبيره وبزاف، كاين اللي تتوصل ليه حتى ل5 سنين. بحالي انا وصلت لي ل4 سنين ما بين الوقت اللي دفعت فيه الدوسي حتى خرجت لي الفيزا. النقطه الثانيه هو الفرنسي، يعني لا لونغ. بالنسبه للكيبيك ما عندهاش واحد يعني ماشي اجباري يكون عندك واحد النيفو طالع في الفرنسي. تدوز ان تيست دو فرونسي سي جوست باش تربح لي بوين، يعني باش ما جبتي فيه مزيان راه تاخذ فيه لي بوين مزيان، ما جبتيش فيه مزيان عندك بوين قلال ولكن تقدر تعوض في حوايج اخرى. بالنسبه للفيدرال نو، خاص يكون عندك نيفو افونسي سواء في لونغلي ولا في الفرنسي عاد دفع الدوسي ديالك للفيدرال. بالنسبه ليكسبيريونس الفيدرال، نهضروا على الكيبيك اللي ساهله. تقول لك شوف تكون عندك 6 شهور ديال ليكسبيريونس ما عنديش مشكل، جي مرحبا بك. الفيدرال نو، تقول لك خاص تكون عندك مينيموم ان في واحد الكاتيجوري بريسيز عاد انك تقدر تدفع الدوسي ديالك للفيدرال. غادي نهضروا على النقطه اخرى اللي هي لي فري. بالنسبه للكيبيك تتخلص لي فري ديال سي اس كيو سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك، وتتخلص لي فري فيدرال. بالنسبه للفيدرال تتخلص جوست لي فري فيدرال. ولكن كاينه واحد النقطه، هو ديال ان الفيدرال تقول لك خاص تعطيها بروف دو فون، يعني عندك الفلوس في البنكه. بالنسبه للكيبيك ما تطلبوش، تقول لك خلص لي لي فري دو سيليكسيون دو كيبيك وخلص لي لي فري دو فيدرال اللي كنا قلنا لا فيزيت ميديكال مع الجيستيفيكاسيون جوديسيير. بالنسبه للفيدرال تقول لك خاص يكون عندك واحد لو فون اللي تقدر تعيش به المده ديال 3 شهور حتى تيخرجوا لك الوراق ديالك، وديك الساعه تقدر انك الا ما خدمتيش الدوله اللي تتكلف بك. وكاينين في دي بروفانس اللي تتوصل حتى ل 6 موا، يعني هذا حتى هو داكشي علاش الفيدرال ما نقولوش فيدرال ولكن لونطري اكسبريس اللي تيعرفوها الناس بزاف، هي انها خاص يكون عندك الفلوس بزاف باش انك تدفع الدوسي ديالك لونطري اكسبريس. سيرتو هذاك لو فون كاين اللي ما تيكونش عنده، يعني داكشي علاش الناس تيلتجؤوا للكيبيكو بزاف. بون فيسك حنا دابا تنديروا لا كومباريزون ووصلنا للنقطه ديال الماده وتنقولوا لي فري، وقلنا بان الكيبيك تنخلصوا ليها جوست لي فري ديال سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك، وتنخلصوا لي فري فيدرال اللي هي لا بارتي اللي تي فيريفيو لينا سونتي اي كوتي جوديسيير. بالنسبه للفيدرال تنخلصوا جوست الفيدرال، ولكن تي يبزوا علينا باش يكون عندنا واحد لو كونت اللي فيه الفلوس وفيه واحد الثمن اللي شويه هو قاصح بالنسبه للواحد اللي زعما تيطمح باش يجي لكندا، ولكن هذاك القدر ديال المال ما عندوش. غادي نحاولوا نعطيو حتى الارقام ما بين الكيبيك والفيدرال. يعني الا كان واحد سيليباتير وصافي وصل لهذيك المرحله الاخرى ديال دوموند فيزا، يعني جاتو الفيزا ديالو وبغى يجي، شحال خاصو يجيب معاه؟ يعني انا جيت كوم سيليباتير شحال خاصني نجيب معايا؟ الا كنت جاي للفيدرال خاصني نجيب معايا 3135 دولار كندي. ولا كنت جاي نو باردون، الا كنت جاي للكيبيك خاصني نجيب معايا 3135 دولار كندي. ولا كنت جاي للفيدرال خاصني نجيب معايا 12475 دولار كندي. الا كنت جاي كوم كوبل انا ومرتي خاصني نجيب معايا 4597 دولار كندي للكيبيك. ولا كنت جاي للفيدرال 15531 دولار كندي. الا كنت جاي
كوم كوبل افيك ان اونفون خاصني نجيب معايا الكيبيك 5150 دولار كندي، ولكن تجي الفيدرال خاصني نجيب معايا 19093 دولار كندي. الا كن زايد عندي طفل، يعني عندي كوبل بلوس دو زونفون، يعني هذاك الطفل اللي زايد خاصني نزيد عليه 409 دولار، ولا الا كنت جاي لكيبيك ولا كنت جاي للفيدرال خاصني نزيد عليه 3361 دولار. يعني هاد الاثمنه سيرتو بالنسبه للفيدرال اللي هي شويه طالعه، يعني واحد اللي خاصو يكون عنده في الكونت ديالو حيت تنشوفوا بان الناس بزاف اللي تيكون كوبل افيك ان اونفون وباغي يجي، يعني خاص يكون عنده في الكونت ديالو محطوط 19093 دولار كندي، وباش ما تزاد عنده طفل اخر خاصو يزيد 3361 دولار كندي. بارابور الفيدرال بارابور للكيبيك يعني تتقول لك 5150 دولار كندي، وهذه اللي تكون شويه يعني في استطاعه الواحد باش يعني باش يجمعها، ولا باش الا عنده طوموبيل يبيعها، ولا الا عنده شي حاجه غادي يبيعها ويجمع باش يقدر يجي يعيش هذيك 3 موا هنا في كندا. النقطه الاخرى اللي غادي نهضر عليها هو واحد السيستيم اللي دايره كندا وسميتو سيستيم دو كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون اللي هو سي ام بي. هذا السيستيم دو كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون مقسوم لواحد لي كاتيجوري 0 A B C D. عندك 0 A B هما اللي ادميسيبل يجيو، يعني هما اللي فيهم الخدامي اللي انك تقدر تجي لكندا. بالنسبه للسي او دي الا كنتي في هذيك الكاتيجوري راه ما عندكش الحق تدفع ليميغراسيون كندا. بالنسبه لزيرو هو بوست دو جيستيون، بالنسبه لا هو بوست بروفيسيونيل، بالنسبه لبي امبلوا تكنيك او سبيسياليزي. بالنسبه للسي او دي داخل فيهم السيكوريتي دوطخ بروفيسيون اللي ما تيهموناش، الوغ ما غاديش نذكرهم، ولكن راه غادي نخلي لكم لو لين اللي غادي تقدروا انكم تدخلوا وتبحثوا على البروفيسيون ديالكم وتشوفوها واش ادميسيبل ولا نون ادميسيبل.